طبقة من النخبة المحاربين امتلكوا قواعد قتالية صارمة، حاربوا الغزاة من أجل المكانة والشرف، وأثبتوا أنفسهم في أرض المعركة، فأدهشوا الجميع بمهاراتهم القتالية. إنهم أسياد السيف والقوس. هذا ما نعرفه عن الساموراي فرسان اليابان، لكن في هذا الفيديو سنخبرك عن واحد منهم مختلف عن الجميع. لم يقاتل ولم يمسك السيف بيده، وإنما اختار طريقا آخر. لم يتخيل هذا الرجل الذي ينتمي لعائلة بوذية من محاربي الساموراي أن اسمه سيخلده التاريخ، ليس فقط بعد إسلامه، وإنما بتقديمه أول نسخة للقرآن الكريم مترجمة إلى اليابانية. بدأت حياة الجالية المسلمة الحقيقية في اليابان مع وصول المئات من اللاجئين التركمان والأوزبك والطاجيك وغيرهم من آسيا الوسطى وروسيا في أعقاب الثورة البلشفية، واستقروا في عدة مدن رئيسية. اعتنق بعض اليابانيين الإسلام بعد اتصالهم بهؤلاء المسلمين، وعندما بدأت الجالية المسلمة تكبر في اليابان تم بناء العديد من المساجد، وأهمها مسجد كوبي الذي بني عام 1935. يعتبر كوتارو ياماواكا هو أول ياباني يذهب إلى الحج من اليابان، وكان قد اعتنق الإسلام بعد اتصاله بالكاتب الروسي عبد الرشيد إبراهيم. وهناك فئة أخرى من اليابانيين أسلمت بعد الغزو الياباني للصين، فاعتنق العديد من الجنود اليابانيين الإسلام في الصين، وعندما عادوا أنشأوا أول منظمة إسلامية يابانية عام 1953 تحت قيادة صادق إيمايازومي. وكان الشخص الثاني الذي يترأس هذه الجمعية هو عمر ميتا. الساموراي المسلم ريوتشي ميتا. في بلدة تشوفو في محافظة ياماجوتشي غرب اليابان ولد ريوتشي ميتا في عام 1892 لعائلة بوذية تنتمي إلى الساموراي. كان ضعيف البنية وعانى من مشاكل صحية عديدة. في 24 من عمره تخرج من كلية التجارة، وبسبب اعتلال صحته زار الصين للعلاج وتعلم اللغة الصينية، كما تعلم الطب ومارسه في عدة مناطق مختلفة، الأمر الذي ساعده على تعزيز تواصله مع الصينيين. ومن خلال هذا التواصل بدأ يتعرف على حياة المسلمين عن قرب. تأثر عمر كثيرا بأسلوب حياتهم ومنهجهم الذي لم يرى مثله قط، فكتب مقالا عن الإسلام في الصين نشر في مجلة يابانية. في عام 1921 التقى بالحاج عمر ياماواكا، أول ياباني يحج إلى بيت الله الحرام، كما التقى العالم الروسي عبد الرشيد إبراهيم الذي كان من الأشخاص السباقين لنشر الإسلام في اليابان. لم يكن ميتا قد أعلن إسلامه خلال هذه الفترة، وإنما كان يستمع إلى محاضرات الشيخين، فقرأ كتبهم ومقالاتهم، وبدأت أفكاره تتغير تدريجيا حتى عام 1941 عندما التقى الشيخ وانغريلان في بكين وأعلن معه اعتناق الإسلام. عاش ميتا في الصين حتى نهاية الحرب العالمية، ومن ثم انتقل إلى مسقط رأسه وبدأ مهنة التدريس في جامعة كانساي. في عام 1958 ذهب ميتا إلى مكة وأتم فريضة الحج. بعد وفاة صادق إيمازومي أول رئيس لجمعية المسلمين في اليابان، كان ميتا هو الشخص الثاني الذي يرأس الجمعية. خلال فترة رئاسته نشر عدة كتب، منها فهم الإسلام ومقدمة في الإسلام، بالإضافة إلى ترجمة بعض الكتب. لكن الحدث الأهم في حياته هو ترجمة القرآن الكريم إلى اليابانية. كان قد سبق ترجمة عمر ميتا 4 ترجمات، لكن جميعها قدمها علماء يابانيون غير مسلمين، على عكس ميتا الذي كان يتقن العربية واليابانية بالإضافة لفهمه العميق لمعاني القرآن والإسلام، وبذلك أصبح أول مسلم يترجم القرآن إلى اللغة اليابانية. استغرقت كتابة الترجمة وتنقيحها وتدقيقها من قبل جمعيات يابانية وعربية إسلامية أكثر من 12 سنة، وفي 10 من حزيران عام 1972 تم الانتهاء من طباعة ترجمة القرآن الكريم باللغة اليابانية، وصدرت طبعتها الأولى. بعد 4 أعوام من نشر ترجمة القرآن الكريم توفي عمر ميتا عن عمر يناهز 82 عاما، بعد أن حقق حلمه بريادة ترجمة القرآن الكريم إلى اليابانية.
يبلغ عدد المسلمين اليوم في اليابان حوالي 230 ألفاً، أغلبهم من إندونيسيا وباكستان وبنغلاديش، ويمثل العرب 6,000 فقط، بينما يبلغ عدد اليابانيين المسلمين 46 ألفاً، وهي نسبة ضئيلة مقارنة بعدد سكان اليابان البالغ 126 مليوناً. فهل ترغب يوماً بزيارة المجتمع الإسلامي في اليابان؟ وبرأيك، لماذا تنمو أعداد المسلمين في اليابان ببطء شديد؟